لأنه ال A رجعتي سكرتيها زاحت من محلها، ضلك شقلتيها. Okay sorry. ايه voilà رنت، ها وعيوا الشباب. يلا. إيه؟ بس تضحكي للميم، ما تردي شفافك لورا، اضحكي قد ما بدك بس خليكي هيك، مش هيك. صحتي. الله معك. حلو، بلشنا. يلا. فلتت. لا إلي، غني لا إلي. هي أول مرة بتبلش مزبوط بتاريخ الأكاديمي. لا لأنه أخذت وقت معك. يلا يلا. مرتين يا عيني. يلا. مي إيه آ. لا مش مي إيه، مي إيه، مي إيه، مي إيه آ آ آ آ آ. اثنين؟ إيه بس هي اثنين. مي إيه آ آ آ آ. لا sorry، ما عم يفهم شو يعني اثنين. يلا. مي إيه آ آ آ آ آ آ إي إي. وحدة. مي إيه آ آ آ آ آ. وحدة. طيب فكرت بعد وحدة، فكرت بعد وحدة. هو فكر يعني كمان واحدة، فكرت بس وحدة بعد، ما انتبهت. معلش معلش يعني ما بعرف شو عم بيصير. ليش مبسوط؟ تضارب افكار يعني. يلا. مي إيه آ آ آ آ آ إي إي. بعد وحدة. بعد وحدة كيف يعني؟ ليه واحدة؟ ليه واحدة؟ وحدة وحدة. ما تغير. ها؟ كمان مسكر. معلش معلش، خليك هيك. يحي بلش يعري. عم تفهمني؟ برجع بذكرك انه فوق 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 وتحت تحت تحت هاي التعريضه. بالنص بتحس انه ما بقى فيك بقى تعرض هالقد، بتخفف تعريض المي. يلا. برافو، هلا غيرت. لا تخلي. صباح الخير. صباح النور. ما تبلع القميص. شو عندكم من بعدي؟ مدام بيتي بس لسه الساعة 1. راسك خليه droit. بالعرض. بس تعرض بتطال الفوقانيات بكل سهولة. ليك اليوم محمد كيف عمل؟ طلع للسول أول مرة، أول مرة لأنه عرض. يلا ابني يلا. برافو. Mi devant وال A مفتوحة. مي Très bien. Mais devant. مي عرض. زبطت معك.